مساء الخير متابعين توتا غير، مساءكم سعادة. الفيديو اليوم وتكمل عن الفيديوهات السابقة واللي كنا بنتكلم فيها عن مساحة العمل الكانفاس واللي بنقوم فيها بالتصاميم. اليوم بنشرح عن طريقة استخدام الأشكال، فيلا بينا نبتدي الشرح. نفتح البرنامج ونضغط على علامة الزائد لبدء مشروع جديد. بتفتح مساحة العمل وبنضغط على الأشكال، بيظهر المربع والدائرة المثلث المعين، تظهر أغلب الأشكال. بنلاحظ أن شريط الأدوات غير مفعل، بيتفعل إذا أدخلنا شكل لمساحة العمل. بنضغط على المربع بيفتح، تتفعل كل الأدوات أو شريط الأدوات، تظهر العمليات اللي ممكن نقوم بها: القطع، الرسم، الحفر، وإذا في طباعة أو لا. إذا في طباعة بيظهر على اليمين الطبقات طباعة وقطع، أما إذا نو فايل بتطلع بيظهر قطع فقط. بالشريط الأعلى في الإحداثيات، إحداثيات الشكل والطول والعرض والتدوير، إذا بندور الشكل ونغير اتجاهه. نضغط على المربع، نقدر نحرك من مكانه، بيظهر أبعاده 3.111. الأدوات اللي على اليمين غير مفعلة لأنه المكان فيه قطعة واحدة فقط، شكل واحد. حتى نقدر نعمل دمج بين الأشكال لازم يتوفر عندنا شكلين على الأقل، بنحتاج إن ندخل لمساحة العمل شكل آخر حتى يتم الدمج. بنحاول نعمل شكل بسيط من شكلين وندمجهم مع بعض. فبنضغط على المثلث بيصير عندنا شكلين، محدد على المربع فنقدر نغير اتجاهه اليمين أو اليسار، أعلى والأسفل. الأحمر إذا بنلقى الشكل، والقفل إذا فتحنا القفل نقدر نغير أبعاد المربع ويصبح مستطيل. ونقلب اتجاه المثلث، بنحاول نعمل شكل واحد من المثلث والمستطيل. أضلاع المثلث متساوية، فبنحاول نحافظ على الشكل بنفس الطريقة، فما بنفتح القفل، مجرد حجم المثلث يصبح مناسب مع طول المربع. بنحدد الشكلين مع بعض. عند تحديد الشكلين تظهر الأدوات تحت وايلد اللي هي دمج، بندمج الشكلين مع بعض. بنحاول نصغر حجمه، نقلب اتجاهه من شريط الأدوات في الأعلى، بنغير الحجم أو الطول، طول الشكل. من مور نضغط على مور بيظهر الشريط. الارتفاع بنغيره إلى 4. فيصبح عندنا شكل جديد بيتكون من المثلث والمستطيل. نقدر نحوله، نغير اتجاهه، نقلبه لليمين أو إلى اليسار.
نجرب في شكل تاني ونختار الدائرة. ممكن نلقيها نعمل نسختين من نفس الدائرة دوبليكيت، فظهر عندنا دائرتين. لما نحاول ندمج الدائرتين مع بعض نحدد الدائرتين ونختار دمج، فيصبح عندنا شكل واحد في طبقة واحدة. بعد ما كان كل شكل في طبقة أصبح الاثنين طبقة واحدة. نرجع عن العملية مرة تانية، نحاول نفك الدائرة، نتراجع، برجع الدائرتين كل واحدة بطبقتها، كلها عملية كت لدائرتين. نعيد العملية مرة تانية، نضع الدائرتين فوق بعض ونحدد الدائرتين. المرة دي بنشبك الدائرتين، أتاش شبك من غير ما يظهر في التحام بين الدائرتين. العملية الأولى كانت لحم، أما العملية دي مجرد شبك، يعني كل دائرة ظاهرة لوحدها. دي أتاش، بنفك الشبك وتصهر كل دائرة لحالها، كل دائرة بطبقتها. هي عملية مسلية، يعني إذا تعلمنا الطريقة فبيصبح عمل الأشكال عملية مسلية جدا. نرجع نشبكهم مرة ثانية فأصبح شكل واحد، لكن ملاحظ إنه كل واحدة في طبقتها، يعني كل دائرة في طبقة، بالرغم إنه شبكناهم كل دائرة في طبقتها. أما إذا لحمناهم بيكونوا في طبقة واحدة. ده الفرق بين اللحم وبين الشبك. نتعلم نستخدم أداة جديدة، فبنختار الدائرة، نعمل دوبليكيت للدائرة، نعمل منها نسخة ثانية، أصبح عندنا دائرتين كل واحدة في طبقة لحالها. نغير لون دائرة من الدائرتين، نضغط على اللون الأزرق تتغير لونها، نسكر الدائرة الثانية من غير ما نفتح القفل فبتحافظ على شكلها. نضع الدائرتين فوق بعض، بنلاحظ انه الدائرة السوداء ما بتظهر، فنحاول نرتب الدوائر على بعض. نختار دائرة الزرقاء ونرتب مكان انه نخليها في الخلف، وتصبح الدائرة السوداء في الأعلى. نحاول نضبط المكان ونضعها في المكان المناسب في السنتر في منتصف الدائرة. نتأكد إن المكان مظبوط. نختار الشكلين مع بعض، الدائرتين مع بعض. نستخدم أداة جديدة اللي هي سلايس. نلاحظ إنه تكون عندنا طبقة جديدة. نشيل القطعتين اللي في الوسط، نعمل لهم إلقاء، يبقى عندنا طبقة واحدة والشكل الجديد. دائرة مفرغة من الداخل، نقدر نعمل لنفس الدائرة دوبليكيت مرة تانية، صار عندنا دائرتين. نقدر نعمل تصميم من الدائرتين الجديدة، نختارهم مع بعض، نعمل لهم لحم دمج، صار عندنا شكل جديد. هي عملية مسلية جدا إذا عرفنا التصميم أو الفكرة اللي عايزين نعملها. نفس الطريقة ممكن نعمل دوبليكيت لنفس الشكل ده، ندمجهم مع بعض، وبنحصل على شكل جديد. إن شاء الله في الفيديو الجاي بنتعلم نعمل تصميم محدد.
استخدمنا 3 أدوات اللي هي وايلد وأتاش وسلايد. عملية الدمج وعملية التوصيل وعملية التفريغ، وفي المرة القادمة بنستخدم باقي الأدوات. بعد تجربة استخدام الأشكال وعرفنا أن استخدامه ممكن يكون ممتع جدا على حسب التصاميم اللي بنعملها. الفيديو القادم إن شاء الله بنحاول نعمل تصميم بسيط نستخدم فيه الخطوط للكتابة على التصميم. اشتركوا في القناة، ما تنسوا تفعلوا زر الجرس حتى تقدروا تشاهدوا باقي الفيديوهات، واعملوا لايك للفيديو إذا عجبكم. شكرا جزيلا.